تاكل فين في اسكندريه؟ اقوى كنافه نابلسيه، اقوى مطه كنافه نابلسيه في مصر وب 15 جنيه، وكمان اغلى حاجه عنده 20 جنيه، وربع الكنافه النابلسيه عنده ب 40 جنيه. حاجه جمدان مع روقان. طبق ابو 15 جنيه ده مش في المزلقه. تعرف يعني ايه وانت معدي تاكل طبق كنافه مليان ب 15 جنيه نابلسيه؟ كل ده هيبقى عند كنافه بندق. انتوا متخيلين ان طبق المشكل ده كله ب 20 جنيه؟ انا هتاكل العربيه كلها. ده اللي بيبقى عباره عن كنافه لوتس وكنافه نوتيلا، بسبوسه ساده، هريسه مكسرات، جلاش، كنافه قشطه. ده الطبق ابو 15 جنيه بيحط لك الكنافه النابلسيه زي ما انت شايف كده، وبيغرقها لك عسل، وطبعا لو مش عايز عادي. انا باول حاجه وهو طبق الكنافه النابلسي ابو 15 جنيه. طول ما انت بتاكل في الطبق تفضل تمط وتشد معاك. طلبنا كمان ربع كامل منها لان السعر صدمنا الصراحه، هي القرمشه. الطبق اللي عامل 20 جنيه متكون من كل حاجه عنده في العربيه. انا باول حاجه بالجلاش اللي في القشطه، بعد كده كنافه بالنوتيلا، بعد كده كنافه باللوتس، بسكوت اللوتس، وكمان قطعه الشوكولاته اللي بيحطها لك في الطبق ده قطعه شوكولاته. مكسرات عنده حكايه وروايه. الناس اللي بتعشق الهريسه او البسبوسه حاجه كده تدخل القلب من اول عنده نظر. بقى في الجمدان والروقان الكنافه الكاستر. لكن لو انت عايز تضرب حاجه خفيفه خالص كده مع كوبايه شاي، راح لك الكنافه الرهيبه دي. واحسن حاجه عنده اللي كل حاجه بتتعمل اليوم بيومه، واحنا ما صدقناش الصراحه ان الاسعار عنده بتبدا من اول 15 جنيه. العربيه دي كان اسمها نابلسيه بندق، واقفه في السيوف عند مدخل الفلكي، عند دوران السيوف شماعه بالظبط. تلاقيه واقف عند معرض العربيات. منشن لصاحبك بسرعه.